السلام عليكم خوتي شي فيديو جديد اليوم. فيديو اللي غنهضر لكم فيه على كيف ما تشوفوا في العنوان. الحياة كيفاش دايرة في سويسرا. لو ستيل دو في اللي كاين هنايا، علاش اختاريت نجي لسويسرا، وشنو الحوايج اللي خلاوني انني نجي نقرا هنا ونبدا حياتي كما تنقولوا، ندير واحد لو ريكول ديال 3 با اون اريير، خاصو نكون انني كنت في المغرب خدام بخدمتي ترونكيل مرسم اكسيتيرا اكسيتيرا. فهاد الموضوع هذا فكان ديما كما تنقولوا ملي كتكون تتقرا تتقاتل كتجيب ديبلوم ديالك. ابخي كتعذب شويه باش تلقى الخدمه، كتجري كتدبر على راسك، كتحرك تدفع السيفيات، كتقاتل كتصبر، كيطراو لك شي حوايج فهادشي عادي. فملي كتلقى الخدمه كتقول صافي تحلوا البيبان دابا بشويه بشويه اكسيتيرا اكسيتيرا حتى كتلقى راسك في المشاكل. ف هذه شويه غير ايمتي انتروداكسيون باش بنادم يعرف كيفاش، يعني الحوايج اللي كيمر منا اي واحد وقيلا كتمروا بها كاملين في الاول. سي جوست كو لا بيرسوناليتي ديال الانسان والكاركتير ديالو هو اللي كيفير لا ديفيرونس، هو اللي كيخلي الواحد سوا يمشي مزيان سوا خايب. فاخوتي ما نكذبش عليكم، انا في المغرب قريت الحمد لله، ما جيتي فريمون كيلكان اللي نيشان. تي ما عنديش مع الدوران بزاف، كنعرف نيشان دراك وحده بدماغي بقيت خدام عليها. وماشي غير في المغرب، في حياتي كامله حتى هنايا كيف لي بقيت كيف ما انا، فهمتيني. يعني الكاركتير ديالي شويه كنمشي نيشان الحال، باغي شي حاجه كنضرب لها تماره حتى كنوصل لها. الحمد لله قريت ضربت تماره، خديت لا ليسونس ديالي بحالي حتى في لونيفرسيتي في عين السبع، خديتها في 2015. فراكم عارفين ليستوار كنت دفعت لهنايا وتاع بلي بروسيدور دو فيزا تاعك شويه واكسيتيرا. هادشي ما نجبدوش، فهمتي، غير المهم. فالمهم ديبريميت في ديك اللحظه، ديبريميت ديال بصح، بويسكو كنت باغي نجي نقرا في برا، كنت باغي ناخد ديبلوم واعر، كنت باغي ندير بلاصتي في المغرب. ف ما كتبش، ريحت في الدار ديبريميت واحد 2 سيمانات ديال بصح. سديش عليا، ما كنهضر مع حتى واحد، مع مريم الدار صافي. باش كتبان ليا كما تنقولوا الدنيا كحله، يعني لوبجيكتيف اللي كضرب ليه 3 سنين وتخدم عليه في الاخر ما تيكتبش الله، تقول الحمد لله، ولكن راه ما تيتقبلهاش الوعي، فهمتيني. فهادشي عشتو عادي ترونكيل. ابخي الحمد لله قلت المورا ديك 2 سمان، قلت هضرت مع راسي، ريحت مع راسي، ما يمكنش ليا نبقى بحال هكا، بيسكو تيلمون شوي كان دو باز، يعني موتيفي، كنبغي نمشي للحوايج اللي كنعرف انا فيهم مصلحتي. فقلت صافي غنخرج نقلب على ستاج. خرجت كنقلب الحمد لله، كنجري كندفع بالليل، بالنهار كنضل مديبريمي، بالليل كنشد البيسي وكندفع في لي سيت ديال لي زوف ديال لي ستاج اكسيتيرا حتى سهل الله في واحد ستاج. فبديت داك ستاج، دخلت ملي لقيت داك ستاج كما تنقولوا بديت ديك لا ديبرسيون بدات كتنزل شويه. انا حسيت براسي باني فوالا كومين ندير شي حاجه، بيسكو ديك الوقيته اللي دفعت لبرا ما كتابش، بيسكو ما كدافع حتى شي يونيفرسيتي كتحط عليك كما تنقول لكم اوبجيكتيف واحد، هو انك نجي لسويسرا نقرا. فملي ما كتابش لقيت راسي بلا يونيفرسيتي، ابار لونيفرسيتي ديال تراك الجديده اللي كاينه في كازا. فمشيت مورا ستاج، عيطت قبلت فيها، مشيت قبلت، عطاني لاجونس اني ندوز ان اونتروتيان، مشيت دوزتو. فكانت الشينويه في داك لونتروتيان تيلمون كان داكشي في الماركتين، كنت باغي ندير ماستر في الماركتين. فكانت الشينويه داكشي اللي عمرنا شفنا في الباركور ديالي ديال لا ليسونس. بعدين بقيت في السطاج ديالي كنتقاتل كنتعلم، كنحاول كل نهار نتعلم شي حاجه. كنبغيش نستاغني نبقى ندير نفس الحاجه في الخدمه في السطاج، كنبغي ديما نطلب شي حاجه زايده، نحاول نسالي خدمتي، نطلب ديتاش اخرين باش انا نعمر راسي، باش انا نتعلم حوايج. وميم طون تندفع تنقلب على خدمه، بيسكو مكاينش لك تدفع الخدمه وما عندكش ليكسبيريونس. فوالا ملي قربت ليا في الاول كدير 3 موا، بروبوزا عليا نزيد 3 موا، زدتهم. فابري بديت كندفع لينكد ان، حتى انا بحال الناس صيفط كونت، تندفع لي سي في. بقيت عندي شي حاجه خاويه كنمشي ندفع نقلب على راسي. فكنت دفعت لي بنك، فتكونفوكيت فيهم كاملين الحمد لله. حتى تقبلت في البنكه اللي خدمت فيها. ساليت الستاج ديالي في 31 مارس، ديجا سيني كونطرا ديالي في 1 افريل، دونك ما كانش مع ساليت انا دخلت هنا. فملي مشيت لابونك انا كنت خدام في السياسه سونطرال، فعاد نهار دخلت تما وتقبلت، قلت صافي بحال قلتي ديك لا ديبرسيون مشات. فكنقول واش السياج قداش غنخدم هنايا، صافي غندير مستقبلي هنا، غنتقاتل، غندير حياتي، غندمر، غنجمع فلوس، غندير انا داري، غندير حياتي ونزيد ندير الماستر ديالي. فبقيت خدام اخوتي، بديت ب 3000 درهم انا بيك
بحال المغاربه كاملين. فكانت كتمشي ليا من فلوس الطونسبور. كنت انا ساكن في عين السبع وكنخدم في غاندي، يعني كنشد طاكسي ابيض، كنزيد نشد ترام باش نمشي لغاندي، زيد على قد النهار كامل في الخدمه كتقطع عليك الفلوس ديال الريستو وكتقطع عليك المسائل. يعني كنت كما تنقولوا واحد الدو قدو، ديك الفلوس كنت فيها في قهوه. اوغيزمون ساكنين مع الدار وموليت المساكن تيصرفوهم ولا تيقادوا المسائل اكسيتيرا. فبقيت هكاك العام الاول العام الثاني. نهار تصمت العام الثاني طلعت لي صرا 4000 درهم. العام الثالث جات واحد لا جي بي بي ام زادت 4600 درهم. ولكن كنت كنخدم ودماغي في المستقبل ديالي، فهمتيني. يعني كنقول بان ما كاينش ليا انا 4600 درهم راه ما دير لك والو، فهمتيني. ما تخليك دير لا عائله، ما تخليك دير لا مستقبل، ما تخليك دير حتى وزه. فكنت كنخدم ومستريسي ومعصب وزدت ديبريمي دار بصح. وليت ثاني رجعت لذاك ديبريسيون الاولى. فوليت عصبي بزاف، وليت ما تنسيبورتيش بنادم بزاف. اي واحد تيدير شي حاجه مشات ليه تنخرج فيه طول وعرض كما تنقولوا. ف كما تنقولوا ديبريمي دار بصح. او ميم طون جات واحد الوقيته بحال سبحان الله ربي فيقني، مشيت خديت واحد كونجي ديال اون سيمين. مشيت رحت مع مالين الدار العائله كاينين عندنا في اسبي. سولني واحد راجل خالتي قال لي علاش ما تعاودش تدفع لا سويس. قلت له اودي انا نعاود ندفع وهادي وجري على الدوسي اكسيتيرا. فهمتي هضره جات هضره. سولني قال لي ديك الساعه شحال عندك من عام؟ قلت له 23. قال لي نكون منك انا وتندفع. فبقات ديك لافراز ديالو في دماغي، فرونشمون بقات في دماغي. وكان معايا ولد خالتي هنايا اللي ساكن هنا في لا سويس. قلت له اش بان لك؟ قال لي اي حاجه ديرها انا معاك. صافي مشيت خديت كونجي ديالي 2 سيمين، جمعت المسائل ديالي، جريت على الاوراقيه ديال بصح. كنقلب على راسي ما تنسول حتى واحد، مشيت نجري تنوجد المسائل ديالي. الحمد لله جيت على الدوسي ديالي كون 2 سيمين. ضربت طم حتى واحد نساء الخبار في الخدمه، بويسكو سمعوا الخبار انك بغيت تمشي لشي حاجه. عارف حنا عندنا شويه الثقافه في مارشي الطرابي، عندنا شويه حامضه. الناس سمعوا فريمون غتمشي فلان راه باغي يمشي، بداو يزيروا لك لصقوا لك تيكيتا في دارك. بويسكو انت المشيان سيتي با كيكو شوز دو سيور، يعني ما عندكش اون ديسيزيون. يعني على قبل شي حاجه اللي ماشي سيور تولي خاسر حتى الخدمه ديالك. فصافي 2 سيمين ضربت طم. في مواد كنت دفعت لجنيف. في مواد جويه جاوبوني جنيف، عطاوني لوطوريزاسيون الحمد لله. مي ابخي كان خاص لابروباسيون ديال بيرن، باغي نرفضو. من رفضوا ليا بيرن صافي ديبريمي دار بصح. قلت صافي عاوتاني غير رفضوا ليا وندخل في ديك لا ديبرسيون اللي ايفيتيتها بوندون في 2015 غنعاود نديبريمي في 2018. فمشيت ريحت مع راسي ترونكيل في قهوه. صافي ريحت قلت صافي اش غندير ناخذ كريدي غنمشي نقرا الماستر ديالي في ايكول بريفي ويكاند وندمر على مستقبلي. فحاولت نحيد ديك لا ديبرسيون فيت فيت. الوالدين الحمد لله هضروا معايا، فهمتي، حسوا بيا، فهمتي كي دار بصح. الانسان اللي تقاتلوا ليك، فهمتي. الحمد لله داك ليزيفور اللي درت بغيت نمشي نشوف الخوا، باسكو خدمت اكثر من اي واحد، ضربت تمارين اكثر من اي واحد كنعرفو. دونك او موا تنسمع شي حاجه زوينه وشي خبر زوين. فصافي هضر معايا ولد خالتي قال لي فوالا كان عندنا الحق اننا نجاوبوهم نديرو اون بريز دو بوزيسيون. فقلت ليه فوالا ينسى. قلت ليه ليس طومبي، ما عندي ما ندير بها، فهمتي. اون فان كونط هما اللي في راسهم في راسي. قال لي ما كنتش تخسر، انا نقادو انا وياك والمسائل هادي قادها. مسكين ولد خالتي قادها والعائله هنايا. تصيفطوا لي قال لي صيفطها. قسما بالله الخوت كنقول لكم صيفطها لي موجوده. تيرمون شوي ديبريمي ما مشيتش حطيتها وكان سي تيليفوني ديالي. عيط ليا في النهار الاخر كنت في الخدمه. قلت له الدرهم ما حطيتهاش، فهمتي. طلع لي الدم قال لي اخويا حنا كنضربوا تماره وهادي وانت في الاخر مشيتش حطيتيها اكسيتيرا. غادي تفليا ومشى مسكين خرج من الخدمه وهزها ومشى حطها لي في بان. ونورمالمون بارن كيسدو مع 6. قال لي وصلت مع 6 قل 2 دقائق بالضبط دخلت لا ديرنيير مينوت. فديك لا بروز دو بوزيسيون تحطات. فقلت لي اسمح لي فوالا انا نيس. حتى واحد النهار غادي لخدمتي كنعقل بالجمعه. سبحان الله العظيم الجمعه الحمد لله النهار انا بالنسبه لي واحد النهار اللي كبير، بويسكو الجمعه هو النهار اللي لقيت فيه خدمتي. الجمعه هو النهار اللي بديت فيه اول نهار في الخدمه. الجمعه اللي هو نيت باش عطاوني لاكور ديال الفيزا بيرن قبلوا داك لا بريز دو بوزيسيون اعترفوا بها الحمد لله. فكنت غادي في الترام بخير، باغي ندير الويفي في الترام باش نتموسق. ما كنبغيش الصباح نمشي مع 7 البنادم. كنمشي تيرمون وليت عزلت راسي ديال بصح كما تنقول لك. هادشي اللي عشتو خلاني عزلت راسي على بنادم، وليت عايش مع راسي. صافي كنحط زوبجيكتيف تنخدم عليهم. بنادم جو فو عندي 2 صحابي ولا 3 صافي عايش معاهم، عايش مع العائله ترونكيل، ما كنسطحش راسي مع البشر. فهادشي كله دي كونسيكونس ديال داكشي اللي عشتو، فهمتيني. تماره، ستريس، اعصاب، لي زيفينمون اللي تجمعوا، فهمتي. كاين شي حوايج طراو الحمد لله بفضل الله كنقولوا خايبين ما كتعرفش ربي اش مخبي لك وراهم. ف صافي مشيت نزلت من ديك الساعه كنترعد من الطرام تنقول ما يمكنش. عيط لي مع 7 الصباح ميم هو جاتو فيزا. قال لي مهدي اول مره تعيط لي مع 7 الصباح. قلت له راه فوالا جاتني الفيزا ميم هو ما تفيقش. قال لي نو واش كتسط عليا.
بويسكو هاد الناس ملي تيرفضوا لك 90 الا رفضوا بحال لي كا حيت هو سي ان جوريست قال لي نورمالمون 90% تيبقاو ديما واخدين على ديسيزيون يحطوا لك في الاول واخا ديرهم بريز دو بوزيسيون. اي لو كا ديالك سي ان كا فريمون تري رار سبيسيال. مش عارف ربي سبحان الله وتعالى ملي تيكتب عليك شي حاجه تيكتب عليك في وقتها. فخرجت وصيفط ليه درت ليه ترونسفير ديال الايميل اللي جاني من لومباساد. تما حسيت بربي بحال جازاني على ديك التماره كامله اللي درت. التماره كامله اللي درت جازاني عليها. عيطت للدار فرحتهم بيان سور قلت لهم فوالا الوالده مسكينه قالت لي شنو غدير دابا قلت لها راه فوالا غنمشي بحالاتي نمشي نقبل على راسي وندير مستقبلي. فهاد لقيت في الخدمه ما كاينش مستقبل بويسكو انا مشيت نربح في 600 درهم. كنت نقول الوالده مسكينه تنقول لها واحد الجمله تنقول لها انا ضربت تماره باش ما نعيش فقير. قبح الله وزلط قبح الله الفقر. ولكن تما راه درت انا في حياتي عشت معقول في حياتي حرمت راسي من بزاف الحوايج في حياتي. ما مشينا للزينه مع بحال الناس ما مشينا الطريقه اللي شدوها لي جون كاع في سيغتان مومون مراهقه ما شديتها عشت فريمون كوريكت كما تنقولوا عشت مكاستر راسي في شي حوايج ما عشت كما تنقولوا لا جونيس ديالي كيف ما كان خصني نعيشها بويسكو كنت فوكاليزي بزاف على قرايتي. فكنساهل او موان انني نعيش مزيان في حياتي. فكنشوف انني انا كنستاهلها فهمتيني كنت كنعيش كنفكر بهاد لا لوجيك ديالي انا. الحمد لله مشيت قضيت المسائل ديالي مشيت للخدمه صافي حطيت لا ديميسيون. في خدمه قدروني الحمد لله. اول حاجه بعدا قلت خدمتي نفعت لي شي حاجه باسكو جيت كيلكان فريمون تري سيريو في الخدمه جيت ترو ستريكت. كنت ديما كوريكت معقول في خدمتي الحمد لله. هادشي ماشي انا تنقولو ماشي باش كنشكر في راسي مي الديريكتور ديال الديبارتمون كامل قال لي ما بحال هكا قسما بالله قال لي مهدي راه ما لقيت ما نقول لك يعني حنا باغيينك ولكن عمرنا شفنا منك كلمه العيب عمرنا شفنا منك شي حاجه خدمتك تديرها فوق كدير فوق جهدك كتكون الخدمه كتساكريفي كتريح مورا 4 ونص كتبقى في البيرو كدير خدمتك. قال لي انا نمرق نقول لك لا. والحمد لله فهمتي خليت وجهي زوين في الخدمه خليت وجهي نقي مع الناس ميم قالوا لي ان شاء الله نهار تاخذ الدبلوم ديالك جي مرحبا بهم مفتوحين. يعني الحمد لله تماريت نضربوا المعقول اللي رباوني عليه والدينا. تيخلينا نكسبوا شي حوايج تيخلينا نكسبوا الاحترام ديال الناس تيخلينا نكسبوا فريمون بزاف الناس اللي مزيانين تيخلينا نديروا بلاصتنا الحمد لله. ميم دابا صحابي باقي خدامين معايا باقيين تعيطوا ليا والشاب ديالي باقي فيما يهضر مع صحابي يقول لهم هضرت مع مهدي سلم عليه. دونك هذا الحمد لله صافي بليزير وكيشرفني انا الحمد لله نخلي بلاصتي زوينه فيما مشيت. فالخوت فهاد الشيء هادي كانت هي كما تنقولوا المرحله ديال البدايه ديالي باش جيت لسويسرا. دابا غنهضر لكم على نهار جيت لسويسرا شنو اللي اثيراني فيها وشنو اللي جاني في شكل فيها وشنو اللي عجبني فيها. فخوتي نهار جيت هنايا مكذبش عليكم نهار نزلت في الايروبور ديال جنيف. فقبل ما ننزل في الايروبور مشيت للايروبور فكانت لحظه فريمون كانت واحد ما بغيتش نبيا للدار بويسكو كانت سيتي ان مومون ترو ديفيسيل انك تبعد على داركم. فهادي جو كرو الناس اللي خارجين لبرا يحسوا بيا علاش غندار بويسكو تجي كتشوف الوالدين اللي داروا لك كلشي واللي كبروك واللي هزوك واللي وصلوك فين وصلتي فغتفارق معاهم وغتبعد. فحاولت نكابتي راسي ديك اللحظه وسبحان الله والحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى كابتيت راسي ديال بصح. فقدرت نشد راسي ونسلم على الوالدين بلا ما تخرج الدمعه فهمتيني انا سينو هما عارفين هما فرحانين من الداخل بويسكو فوالا كيشوفوا بان عندك مستقبل انك تمشي سويسرا فهمتي عندك مستقبل تمايا وعندك غتعيش كيف ما بغيتي وغتعيش مزيان. مي او ميم طون هما تيبغوا فهمتي الوالدين ديما تيبغوا يشوفوا ولادهم حداهم تيبغوا فهمتيني بزاف د الحوايج. فمني مشيت صافي نزلت بحالاتي في جنيف كنعقل. فكيتبان لك النظام ديال بصح كيبان لك التعامل ديال بصح كتبان لك الدنيا كيفاش دايره ديال بصح كتشوف الخدمه كي دايره كتشوف الصواب ديال الناس تشوف الادب ديال الناس. فكتبدا تكومباري ملي كتنزل لا سويس اول مره ملي كتجي اون جينيرال لشي بلاد كتكون فريمون ان بيي ديفلوبي بحال لا سويس ولا كتمشي لوروب اون جينيرال كتبدا تكومباري عندك واحد الشهور تاع كتكومباري هادي ما يحيدش لك الطبيب. فكتقول دوماج كتقول هاد الناس كنقول واو شنو تبارك الله شو هادشي ما هادشي كما قلت لكم انا كاع فيديوهات قبل هادشي كلشي ساهل. سي جوست هاد الناس هادو هاد الناس كيديروا خدمتهم اللي محطوط شي بلاصه كيدير خدمته. هاد الناس شي حوايج بساط مثلا غير الطارو ديال الزبل حنا كنمشيو كنحطوه في الجنب هاد الناس كيحطوه في بلاصتو واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم. الناس اللي عندو الناس مثقفين الناس واعيين فهمتي الناس ما كيديروش شي حاجه اللي واعره بزاف. الناس ملتزمين فهمتيني هادو ما تيقول لهم مثلا لي بوب حاشاكم الزبل ميتي
ملي كيجمعوا مثلا الكرتون مع الكرتون، فكيدير الكرتون مع الكرتون، ماشي تيقول لك واه لا صافي هذه راه صافي بلاستيك خليه، لا كيشد داك البلاستيكات يحيدها ويديرها ابار. هانتوما باش تفهموني فاش نهضر لكم. فهاد الناس هادو تيلمو بحال هكا، و واللي كنعيب عليهم انا واحد القضيه سي كو سون تيلمون كاري، يعني عندهم واحد زائد واحد ما كيفكروش بزاف. لا ما مزياناش ما مزياناش، كاين شي حوايج اللي كتبغي بنادم يكون فريمون ما يكونش مزير، هما لا مزيرين. فهاد الحوايج هادو كيجوني انا شويه بيزار، بيسكو كيجيب لي لا بحال يبروفيت با د لا في. هاد الناس تيقول لك لا مربعه مربعه ثلثه مثلثه، لا كاين شي حوايج فهمتي هما ماشي بارفي. يعني مابقاش بنادم من دوك اللي كيهضروا في يوتيوب بزاف تيقول لك هادو تبارك الله. هاد الناس اي سون با بارفي، عندهم دي ديفو ديالهم. مثلا انا في الكونطون اللي فيه قسما بالله هنايا الناس ما كيهضروا معاك ملي كتحس براسك ما يمكنش دير معاهم كونفرساسيون بحال في المغرب، تجمع معاه تضحك معاه سبونطاني. كتلقى بنادم الحمد لله في المغرب كتلقى بنادم مثلا في القهوه ما كتعرفوش، جوج كتريح حداه كيجبد معاك موضوع كيولي يعاودك على مشاكله. اوني تيلمون اوفير. الناس لا كيدير معاك السلام صافا وكيمشي بحالاته. هادو كيعيشوا مع بعضياتهم، الناس اللي كبروا مع بعضياتهم كيبقاو مع بعضياتهم حتى كيموتوا. ما كاين اي سون با تري اوفر على الناس، وهذا ستان ديفو عندهم هنا. يعني هادو بارمي الحوايج اللي كانوا كيعصبوني وباقيين تيعصبوني دابا، بويسكو طاغيف ميم با فريمون. خصك تانتيغري معاهم صحا مي صعيب. مي الحمد لله تنديرو بلاصتنا، عندنا دي زامي الحمد لله هكا، مي صعيب صعيب تانتيغري معاهم. فهادو بارمي لي ديفيكولتي كاينين في لا سويس. و سا ديبون فين كاين نتا فين الكونطون. الكونطون اللي فيه هاد المشكل. باغ كونطخ مشيتي لجنيف بويسكو سي اون فيل تري انترناسيونال ما كاينش هاد المشكل. يمكن لك تهضر مع كلشي، يمكن لك فهمتي تجمع مع كلشي، حيت فيها بزاف لي زيترونجي عندهم هاد لا كولتور. هادو مسدودين مع بعضياتهم، سيرتو سي بتيت فيل كوم سا مسدودين بزاف، و سي ديفيسيل انك تانتيغري معاهم. فاخوتي الحوايج اللي مزيانين هنا سي كو باش نكثر كاينين بزاف، باش نعطيكم الخلاصه نعطيكم المهم. القرايه كتقرا على حقك وطريقك. الدوله موفره لك كلشي، موفره لي بروف كلشي. لي بروف مخلصين مزيان، تيجي كيعطيك 100%. لونفي بحال هكا، التكنولوجي بحال هكا. الناس يزون ديباسي يكتبوا لك بالستيلو ولا كلشي بين غون طابليت كوم سا وتيكتبوا تيوصل لك كلشي. كتقرا كتحضر لي كور ديالك، كتمشي كتلقى الامتحان تنجح الامتحان ديالك. ولكن راه كاينه الخدمه هنا، طا با الدغوا انك تخلي داكشي لافان. خصك كل نهار كتقرا، كل نهار كتدخل تبحث. الحمد لله البيبليوتيك سون تري غراتويت، عندك لاكسي لكاع البيبليوتيك، دخل قرا مع راسك. كاين الكتب اللي بغيتي، كاين كلشي، السقيل، الاحترام، الناس مؤدبين، الناس مربين. فهادو شي حوايج اللي كنتمنى ان شاء الله يجي واحد النهار نلقاهم في المغرب. نلقاو دي بيبليوتيك اللي انا كنعقل النهار كنت كندير بروجي فان ديتود ديالو، كاين واحد البيبليوتيك في عين دياب خلصت 50 درهم، ساشونك انني باغي ندخل لها غير يومين. نزمنا كتاب ونقيد ندير بروجي السانتيز ديالي ونمشي بحالاتي. و50 درهم في المغرب راه شي حاجه، مابقاوش نكذبوا على راسنا. بقيتي ملي كتكون ايتيديو ما تمشيش عند امك مسكينه تقول لها عطيني 50 درهم، عطيني 100 درهم باش نمشي ندير. فكنتمنى يجي واحد النهار يكون هادشي في المغرب. فهاد البلاد اخوتي شنقول لكم، هاد البلاد ديال الخدمه، هاد البلاد ديال المعقول. هاد البلاد ماشي غتجي تعيش فيها داكشي اللي كتشوف في الافلام. خلونا داكشي ديال الافلام تجي تعيش وتلقى بلاد صعيب دير فيها بلاصتك، ولكن دير بها بلاصتك بالمعقول، دير بها بلاصتك بالخدمه، دير بها بلاصتك تماره. فملي كتجي تحط هنا راه ما كاين لا حل ما كاين لا حنين لا رحيم. كتجي كتقاتل على راسك، تدمر على راسك، ترمي على راسك. فهذه حاجه. ف ملي درت لكم هذاك الفيديو على سويسرا بزاف الناس كتبوا لي اي سون تري انتريسي، ولكن اخوتي ما نكذبش عليكم انا ماشي كنكريتيككم، ولكن بزاف الناس كيجيبوا لي الله بانه بهاد العقليه لا بقات عندهم ما غيمشوش بعيد. نهضر معكم بصراحه الخوت، ملي كيجي تيكتب لي واحد انا راه باغي نجي وكيسولني من الديبار على الخدمه، بخصوص الخدمه الخوت لي زيتيديون اي نون با دغوا ترافاي يخدموا العام الاول. سي جام باش نقولها لكم هادي، جنيف ما عندكش حق تخدم 6 شهور، البلاصه اللي فيها انا ما عندكش حق تخدم العام الاول. كي غدير تصرف على راسك، كي غدير تهز راسك. الا ما عندكش فلوس راه مشيتي، راه ما كاينش اللي يعقل عليك هنا الخوت. وهنا المعيشه راه غاليه، حطيت يدك تقطع. كوميره دايره 30 درهم باش تعرفوا شنو كاين. هنا المعيشه غاليه. هنا كتكري شومبر كتكريها ب 4000 درهم ولا لقيتيها. جنيف كيكروها الناس في النوار ب 7000 درهم شومبر صغيره، ناموسيه وبيرو با بلوس. مع تزيد شي واحد تخرج انت. تنقول لكم هادشي اللي كاين، هادشي اللي عشتو، هادشي اللي شفتو بعيني. انا ملي كنت جيت العام الاول طرا لي مشاكل مع اليونيفرسيتي، ما قريتش السيمستر الاول. مشيت تساليت لندون، شفت كنت في جنيف، مشيت للوزان، جيت للفريبو فين ساكن دابا، مشيت لي فيل كاملين تسركلتهم. كنعرف شنو القضيه باش نبوقل. ما تعطيكم شي حاجه تعطي لكم السور، ولا تكتب لي بانني باغي نجي نعيش في جنيف ما عنديش الاوراق. خوتي هنا اللي ما غيجيش قرايتو ولا بخدمتو ولا يجي ليغال ما عندهم يجي يدير هنا. نعطي لكم هذه من عندي. تنقول لكم شي حاجه،
خلوني من هضره الناس اللي في يوتيوب تقول لك ولا وجي ورزق، راه ما كذبش عليكم اخوتي، راه الناس انا براقيها وكتمحل. يعني صعيب باش دير بلاصتك، خصك تقرا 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 حتى تساعدك الله ودير شي بلاصه. دونك الخوت انا تنقول لكم شي حوايج كاخوكم، تنبارطاج معكم جي فيكو دي شوز و شوي فيغ من الباركور ديالي. شوي فيغ الحمد لله اني الحمد لله كنت قاصح وكنت راجل، قريت من والو وتقاتلت وقريت وخديت الدبلوم ديالي وتمحنت والحمد لله، ودابا كنقرا وتنجح ومعقول والناس كيحترموني. مي الحمد لله. ما نقولش لكم في الاول كان حلم انك تحط هنا، كتقول لي لا تحطيت هنا في هاد البلاد صافي غنكون اسعد واحد. ولكن انت هنا الخضره تنديبريميو. انت هنا الخوت ملي تنكون بارفوا تشوف بعاد على والديك، انا عامين مشتش والديا، فهمتوني يعني. قاصحه شويه ما في بقى كنهضر معكم من قلبي، وكنتمنى الهضره ديالي توصلكم. فهمتي راه ما كاينش كلشي، ما كذب عليكم، ما كاينش شي بلاصه في العالم فيها كلشي عسل. فانا تنعطيكم شي حوايج باش ما يجيش شي واحد انا يتمحن ويتمرمد. مبغيتش نلقى شي واحد مغربي انا ممحن ولا مرمد يبقى فيه الحال. فهمتي واخا نبغي نعاونك نجيبك نسكنك عندي نهار يومين 3 ايام 4 ايام 5 ايام، ولكن ما هذا وجهي عليك. ما نقدرش نعطيك ما تاكل، ما نقدرش ندبر عليك. فهمتيني حيت انا مقاتل مع الوقت. فاخوتي المعيشه هنا صعيبه. فداك الشيء نقول لكم اللي ما غيجيش ليغال ما عنده ما يجي يدير هنا. نصيحه. فبالنسبه للدراسه في سويسرا اخوتي، فانا قلت لكم هذوك الفيديوهات كاملين. فكاين الناس حتى باش يدخلوا يتفرجوا ما فهمتش انا هاد الحاجه، لحت لكم كل شيء في فيديوهات وباقي الناس يكتبوا ليا. فالخوت الله يرحم لكم الوالدين، حطيت لكم كل شيء في دي فيديو، صحت لكم كل شيء بالديتاي، شرحت لكم داكشي بالخوشيبات. فما غتخسر والو. لا بغيتي تحقق شي حاجه اللي كبيره، فجو كخوا كو سافولكو انك تشوف دي فيديو ما كاملينش حتى 20 مينوت وتدم على راسك وتقلب على راسك. لان في ديك الوقيته اللي كنت كندفع انا ما لقيتش اللي عقل عليا، والله ما لقيت اللي عقل عليا. كنت كنفيق مع 4 الصباح وما كنعش وكنمشي نجري في الترانات باش نقاد المسائل ديالي. فكان هادشي هضرت لكم على كيفاش جيت ولا غيزون اللي خلاوني جيت هنايا. ف كان هاد الفيديو جوست كنعاود لكم فيه، سمحوا لي طولت عليكم، بغيت نعاود لكم فيه ليستوار ديالي ان بو كيفاش جيت هنا وكيفاش جيت وشنو. كلشي بدا بركه مع العائله. فهمتي يقولوا لي علاش ما تدفعش، سيتي جوست امشي موتيفاسيون. الحمد لله اللي سبب انا وصلت لهنا. فالخوت الميساج ديالي في هاد الفيديو سي كو عمركم تخلوا لي مومون ديفيسيل انهم يهرسوكم. فاللي عنده شي حاجه في دماغه الخوت دير دراكات، نسى عليا بنادم، نسى عليا البشر، طحن خدم. خدم على روحك، تقاتل على روحك، وكل شيء قريب من عند الله. يكذب عليكم كذاب. انا ما كتبش يلاه نجي في الباك، ما كتبش يلاه نجي في لا ليسونس ابري 3 ans ديال التماره، مي نهار كتبها الله راه كتبها. فالانسان يكون دائما موتيفي، يكون فوق فوق ماشي فوق بالدراع، فوق بسيشيكمون، يكون عنده الكتاف ويتقاتل على روحه وتيقوا بها الخوت. اللي دار شي حاجه وضرب تماره فربي راه ما تيخيبوش. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم الخوت. مازال جايين فيديوهات ان شاء الله، فكنتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، كنتمنى انكم تدعموني بلايك وتسبسكرايب وانكم تبارطاجيو هادشي مع اصحابكم.